أنا يا إلهي قد عصيتك جاهلا، قصرت في الصلوات والطاعات. أنا يا إلهي قد غفلت عن الهدى، أذنبت يا مولاي في خلواتي. أنت الغفور وقد سترت مساوئي، وعفوت عما كان من ذلاتي، وجعلت لي بين العباد مكانة، وغمرتني بالفضل والبركات، ووهبت لي علما غزيرا نافعا، ورزقتني من سائر الخيرات، وجعلتني بالعلم أسمو وأرتقي، ورفعتني لأعالي الدرجات، وهديتني للبر دوما والتقى. أنت الكريم وواسع الرحمات، لبيت لي كل المطالب والمنى، وقضيت لي ما كان من حاجاتي، وقبلت يا الله كل دعائي. أنت السميع وقابل الدعوات، أسألك يا رباه قلبا صادقا، كي أذكرنك دائم الأوقات، ولتحمني من كل سوء أو أذى، وأقلني يا مولاي من عثراتي، واحفظني من شر الحسود إذا حسد، من شر نفسي ثم من شهواتي. الحقني يا رباه بالهادي الذي شرفته بالذكر والآيات، وجعلته يوم القيامة شافعا للمسلمين ليدخلوا الجنات. هدي النبي محمد نور لنا، ونجاتنا من شدة الظلمات. خير البرية أحمد ومحمد، صلى عليه الله طول حياتي.